السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم هذا الموديل اللي كيجي مزرول بالصقلي، وكذلك الدريس تا هو اللي فوق منه تا هو بالصقلي. غنوريكم الدريس بوحدي ان شاء الله في حصة اخرى. ودابا غنوريكم هاد الخدمة ديال هاد النوع ديال الراندا، غادي نوري لكم في التطبيق. انما غادي نديرو لكم بلا مزرول بالصقلي، غادي ندير لكم غير بخيط عادي. وانا سبقت وريتكم الطريقة كيفاش كنخدموا هذا الصقلي مزرول. دابا غادي نوري لكم غير بالحرير عادي مفتول عادي. بالنسبة للبنات المبتدئات او اللي بغى يشوف الموديل ويدير بحاله. دابا كنحتاجو، الا كنا غادي نديروها في الكمام كنحتاجو الضفيره، كنا غنديروها في الوسط ما كنحتاجوش الضفيره. والحرير كنفتلوه على جوج ديال الشعرات، والبره نمره 7 كتكون رقيقه باش تجي الخدمة رقيقه. دابا بسم الله غادي نبداو. كنقبطو هكا الضفيره، كانه الكم او الدورة ديال ال col. هاد الموديل هذا بغيتيو ديروه عريض كديروه. المهم خصها تكون بحال دابا، بحال هاد العبار انا اللي وريتكم في الكم ديال القميص فيه 14 العين. كان بغيتيو ديروا النص ديالو كديروا غير 7، كنتيو ديروا بغيتيو فوق منها. المهم داك العدد دائما كيتزاد شحال ما بغيتيو في العرض ديالها. دابا بسم الله نبدا. 3 4 5 6 7 8 9 10. دابا غنزيدو 4 اللي بقاو. 12 13 14. دابا غندور الفنتة ديالنا هكذا. نثبتو هكذا الفنتة، نجيبو فنتة أخرى ونحطها باش نجبد الضفيرة. دابا غادي نرجع عادي باش عاد نبدا. الميزة دابا في هاد الخدمة هادي هي كنخدمو الكوزه، وفي نفس الوقت كنخدمو الجوانب ديال الجاكار باش كتكون خدمة وحده، ماشي بحال الجاكار كنخدمو كل طرف بوحدي، بحال دابا الوسط بوحديه والجوانب بوحديهم. هادي بهاد الخدمة هادي الميزة ديالها هي كنخدمو في في خطره واحدة الجوانب والوسط. كتجي مسربيه وكتعطي موديل جديد. وخلاص الا درتيوها بالصقلي مزرول كتعطي عاوتاني شكل عاود واحد اخر. بالنسبة لها غادي يدير بها بنادم في قميصات ديال الجوهرة، كنفضل الدار غير بالحرير عادي. الا كان مثلا لبسه ولا شي حاجة بالالوان تتواتى معها المزرول. اما الا كان البيض وتزرولوه بالصقلي، داك البيض ما كيبقاش صقلي، تيرجع صفر. درناه بالبيض والصقلي كيجي عاوتاني داك البيض نيت عاطي الكحوليه، ما تيبقاش بيض foncé. الله من الاحسن بنادم يدير الالوان يدير لهم الصقلي، اما البيض بحال في جوهره ولا هذا ما كيتواتاش معاها الصقلي مزرول، كيكحل الحرير. دابا ان شاء الله غادي نبداو بالكوزه. دابا غادي نخلي هادي وغادي نبدا نحل الكوزه ليها العيون ديالها. الا تبعتيو غير خطوة بخطوة غادي ان شاء الله غادي تجيكم ساهله. انا اللي باديه غير النص ديال الكوزه. غتبقى عندي غرزه هنا، ها هي. غادي نمشي ناخذ هادي، غنحل عين ديال الكوزه دابا انا حليت هنا وحليت هنا، دابا غنرجع عليها عادي. دابا نعاود دابا غنعاود تاني نحل عين اخرى هكذا عادي. بالنسبة الاولى كنحلو كوزه عادية، الكوزه اللي كنا كنخدمو بها عادي. دابا غنخلي هادي ونعاود نفس الشيء كما حليت لتحت وحده. دابا غنحل الثانية. ونرجع عادي. دابا سالا ليا الخيط هكذا، غادي نخليه وغنجيب خيط اخر كما سبقت لي وريتكم الطريقة كيفاش كنخلي ما كندفنش هذا الخيط في الثوب باش ما كيجيش. باين في الثوب او باين في الخدمة في الهبطه. كنخدم فوق منها هكذا. هكذا كنحاول نزير مزيان يديا ونعاود نخدم عليه هكذا صافي، وندفعو لهذا الشيء. دابا ملي كنخدمو واحد جوج كنضربو في الثوب هكذا. دابا غنبدا باش غنبدا نخدم الوسط ديال الكوزه. كنخدم هكذا، كنخدم واحد وكنعاود نمشي للثانيه. كنجي عند هاد الكوزه هادي هكذا ونعاود نحل في نفس الوقت كوزه اخرى. كنتمنى البنات اللي كان ما نكونش كان اللي كيبداو اول مرة في بالراندا نكون كنشرح ليهم ويتبعوا شوية بشوية وما نكونش كنزرب عليهم. دابا كما درت في الاول ديال الكوزه، دابا عاوتاني في الفوق غنخلي هادي وناخذ نحل عاوتاني عين اخرى، ولكن ما غاديش نطلع. دابا غادي نرجع هكذا، غنرجع هنا لان هاد الجوج غنخليهم، غنرجع حتى نطلع ونهبط. دابا غنرجع نعمر هاد الكوزه بلا ما نطلع الفوق، بحال اللي طيحت هاد الغرزات هادو. دابا هكذا دابا غادي نعمر هادي هكذا وما غاديش نهبط، نعاود نضرب في هاد الخيط هكذا ونعاود نطلع، نعاود نحل عين ديال هاد الكوزه هادي. غنخلي هادي ونجي لعند هاد العين هادي هكذا نحلها. كيجي عندنا نفس الحساب، 1 2 3 4، 1 2 3 4. الا مشى الحساب ما كانش هو هذاك، عرف بان راه كاين خطا في الحساب. كنجي عند هاد الغرزه هادي كناخذها وكنعاود نمشي لعند هاد الجوج اللي كنت خليت وناخذ هادي ونخدم على الضفيره. نفس الشيء اللي درنا دابا هنا في الارض ديال الثوب غادي نديروه في الضفيره. كنعاود نعمر جوج ديال العيون، جوج ديال الغرزات اللي كانوا هنايا. كنرجع دابا في حالتي. ونعمر كنتمنى الفكرة تكون واضحة. دابا بدات كتبان هذه الكوزه من الجوانب ديال الجاكار اللي في الوسط. كنعمر عاوتاني هذه، ناخذ عاوتاني هاد الغرزه هذه ونعاود نعمر هنا جوج ديال العيون. دابا الحساب ديالنا كله رجعت الكوزه قد قد. دابا غادي نبدا نخدم هاد الضامه اللي كتكون في الجنب، كناخذ فيها جوج ديال الغرزات. الا تبعتيو المراحل كتجي سهلة في الخدمة، وفي نفس الشيء كتجي راقية في المنظر. كان واحد جوج، دابا مني خدمت واحد جوج وهذه ثلاثة، عاود نرجع لعند الكوزه نكملها. هاد نرجع عند هاد العين هادي، غادي ندير بحال هكذا ونخلي هادي ونحل هاد العين اللي ديال الكوزه ونخدم عادي. نعاود نفس الشيء، نحل هاد العين هادي ونرجع. بغيتيو دير فيها غير 7 ديال الغرزات، غادي تجيكم النص ديالها ديال هذا. ممكن نفس الشيء تخدموها على الضفيره هكذا في سميتو. نعاود ناخذ نخدم على هذا الخيط، نعاود نحل عين اخرى. دابا كنسد الكوزه، دابا بدات كتسد وكتبان الخدمة. نعاود ناخذ نحل عاوتاني عين هنايا، نعاود نخدم هاد الغرزه هادي. دابا غادي نمشي نحل بحال اللي درت هنا، غادي نخدموهم هنا. غنخلي هاد الغرزه هادي ونقبط في هادي، دابا نخدم هاد جوج الغرزات. نفس العدد اللي كاين في التحت غادي نديرو. دابا تقاضى ليا الخيط الحرير، غادي ندير نفس الخدمة اللي درت في هادي. غادي نخلي هكذا ونجيب خيط اخر. دابا كنديروا الحرير نفس الخدمة، كنبرك عليها هكذا، كندوز هاد الحرير هكذا باش نخدم عليه. صافي ونخليه تنقطعو من بعد. دابا غادي نرجع نعاود نعمر. جوج ديال الغرزات هنا، وهذه كذلك هاد العين حتى هي غادي نعمرها. نعاود نرجع نعمر حتى هادو. دابا غادي ناخد نفس اللي درت هنايا، غادي نخدمو هنايا. غادي ناخد جوج ديال الغرزات، غنخلي هادي وناخد هادي. نعاود ناخد جوج، غنخدم هادي بحال هادي نيت. نخدم نعاود نخلي هادي. دابا غنمشيو نكملوا الكوزه ديالنا. غنخلي هاد الغرزه وغادي نشد في هاد العين. دابا غادي نكملنا هادي، غادي ندوز ناخد الباقي ديال الكوزه. دابا انا سديت الكوزه. دابا غادي نخدم بحال هكذا، نهز هادي عاود ونعاود نخدم، نرجع لهاد جوج ديال الغرزات اللي فوق من ديك العين اللي حليت بحال هكذا، باش ندوز نخدم هادي هنا. كنخلي هاد الغرزه هادي، كناخد وكنخدم هاد الجوج هادو. ضروري الحساب من تبقى تحسب، خصها تكون 14 الغرزه. كانت النص، خدمنا النص غير هكذا، النص فيها هكذا بلا هاد النص الاخر، كنخدموا فيها 7 الغرزات. سالنا الخيط هنا في مسألة ما نعاود نخدم فوق منه هكذا نفس صافي. نعاود ناخد هاد، نخلي هادي وناخد هكذا. دابا كنخدم هاد الوسط ديال اللي en face مع اللي في الجهة المقابلة. دابا نعاود نرجع هما 1 2 3 4 5 6. تيبقاو لينا 7 من هنا و7 من هنا. ما كتخدمش هي بالفرد. دابا تقريبا سالينا الجوانب كاملين. بقات ليا اللي بحال هادي اللي غتخصها تخدم. دابا ملي كنسالي هادي ما كنهبطش، كنرجع نخلي هاد الغرزه وكنخدم في هادي. دابا غادي نبداو نحلو الكوزه، نبداو جديد. دابا هادي هي الخاتمة ديال الكوزه ديال هادي. دابا غادي نحل كنخلي هاد الغرزه، كنخدم جوج ونخلي وحده ونعاود نخدم هاد الغرزه هادي ونرجع. دابا بديت كنحل الكوزه اللي في الوسط عاوتاني وصافي. غادي نختم نسد هاد الجوانب ديال الجاكار. دابا غادي ناخد هكذا ونرجع. دابا هكذا كتجي. دابا غادي باش نكمل الكوزه ديال هاد الهرم اللي في الجنب غادي نخدم نفس الخدمة هكذا، نضرب جوج مرات في الثوب ونعاود ناخد نخلي وحده هنا وناخد جوج الغرزات ونحل عين ديال الكوزه الوسطانيه. دابا غادي نخدم هادي اللي ما تخدمتش. ديال بحال هكذا كتجي. دابا غنخدم لي en face مع هادي. دابا غنهبط نرجع. دابا نهبط عاوتاني. دابا في هذا الخيط هذا ما غاديش نرجع عليها ونخدم هكذا. نخلي هاد الغرزه كنخدم بحال هكذا. دابا غنرجع في حالتي. غنخدم هادو بجوج. غادي نضرب دابا في الثوب. دابا غادي نكملو. دابا هادي ها هي سالات. نخلي دابا هادي باش نكمل بحال هادي. نكمل بحال هادي نفس دابا غادي نرجع. صافي ساليت الجوانب، بقات لنا نخدمو غير الوسط ديال الكوزه. دابا غنخدمو عادي الكوزه النص ديالها. كنتمنى ما نكونش كنزرب لان هذه شوية كتبغي الحساب، ولا تبعتيو غير الخطوات خطوة بخطوة غادي تنجح لكم الخدمه، لان هي فيها غير داك الاولاني اللي صعيب، اما ملي كتولفوها صافي كتجيكم ساهله، الحساب كيجي ساهل. غير كما سبقت وذكرت، اهم حاجة هو الحساب. هذه كتجي بالحساب، ماشي فردي، خص دائما بحال دابا انا قلت لكم غتخدموا 14، وإلا بغيتيو تخدموا غير النص فيها هكذا، نص ديال الكوزه كتخدموا 7، حتى هي كتجي مزيانه ب7 ديال الغرزات، كيجي نص طوق هكذا ولا في الكميمات ولا اللي كان. هذه بحال اللي وريتكم في الكم اللي خدمت، خدمتها بهذه الطريقة هذه. الوسط فاش هادو 3 كيوليو 4. المهم خص يكون الفرد هنا الوسط ديال الهبطه ديال اللبسه هبطتها بعرض من هادي، صافي هكا كنبقاو مستمرين حتى تنساليو. وما تنساوش تابعوني في الانستغرام، لان نوبه نوبه كنحط فيه شي حويجه. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، والبنات المبتدئات ان شاء الله بهذه الطريقة يكونوا فتهم على الاقل غير بشي حاجة، وان شاء الله غادي نطبق لهم درس بدرس بالنسبة اللي ما عمرو خدم الراندا. اما اللي خدم الراندا راه غادي تجي هذه، كنظن بانها تجي سهلة، غادي غير يتبع الخطوات ويطبقها. تيبقى لكم الخيار الوسط ترزوه بالرباطي بحال اللي درت انا، ولا اي حاجة. المهم الوسط كيبقى لكم الاختيار، او تخليو غير هكذاك تكتفيو به غير هكذاك، لان اغلبية كنا الراندا قديمة شحال هادي لا كتكون في الجوهرة كتكون غير هكذا simple، كوزه ومقاص ولا. دابا ملي دخلت الطرز على الراندا يمكن لكم ترزوها بالرباطي كما سبقت ووريتكم. في دابا غنبداو عادي بحال اللي بديت لكم هادي، بحال اللي بديت هادي نص كوزه، انا ختمت لكم بالكوزه اللي فتحت. دابا التطبيق اللي درتيو هنا غتطبقوه هنايا وهكذا كتجي. وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم الفيديو، لان هاد الموديل هذا كيبغي شوية الشرح، وشرحت لكم بالتفاصيل بخطوة بخطوة باش تطبقوها حتى نتوما ان شاء الله بهذا تنجح لكم الطريقة. هكذا كتجي، غنخلي لكم هكذا، غادي نصور لكم اللي بغى ينقلها، لان في القميص السقل اللي مزرول ما كتبانش الحساب. غنخلي لكم هكذا، غنصورها لكم باش اللي بغى الحساب يعاود ينقلها. هكذا كيجي الموديل ملي تيكمل. دابا هذا كم ديال قفطان. كنتمنى تعجبكم الفكرة وتطبقوها ان شاء الله على حويجاتكم وتردوا عليا، والى الملتقى ان شاء الله.